لك وينكن؟ لك وينك انت وياها وياها؟ امرك ابن عمي امرك. ليكنا ابن عمي. اهلين تقبرني. لك بلا اهلين بلا سهلين، تاخذوا من ايدي. يا هات ابن عمي ها. يا ربي دخيلك، ثلاثة يحبلوا مع بعض، وين صارت هي؟ شو طابخين اليوم؟ برغل بحمص ابن عمي. ايوه. ابن عمي انا متوحمة على تفاح. ايوه. ايه والله ابن عمي، وانا كمان متوحمة على جوز وزبيب. يا عيني، وانت لطفية خانم على شو متوحمة؟ شو بدك يا لطفية، شو بدك يا لطفية؟ ايه بدي معلاق وسودا نية. معلاق وسودا نية، خير ان شاء الله. لكن رح ارجع على السوق جبتهم الاغراض. تقبر قلبي ابن عمي، لا تنسى لي التفاحات. لا تكرمي. انا كمان ابن عمي لا تنسى الجوزات والزبيبات. تكرمي. ودخيل عينك يا ابن عمي، اهم شيء بهالاغراض كلهم القلوب والسودا. تكرموا. اصلا انا شو عندي شغله وعمله غير روح على السوق وجيب لكم الشغلات اللي عم تتوحموا عليها؟ يا رب ثلاثة سوا، انا شو عامل شو عامل؟